السلام عليكم الدراري. Alors وصلنا la fin ديال ال programme gros bras en 4 semaines، وهاد la séance هادي donc هي الاخرى ديال ال programme. وإلا كنتو متبعين معايا الدراري، هاد la séance خدمتها بواحد ال volume ديال 6 حتى 8 ديال les répétitions. وكيف كتشوفوا دغيا سالا ال programme. Donc الا كنتو باغيين تبداو ما تعكزوش، دغيا غادي دوز 4 سيمانات او اي programme بغيتو ديرو، واخا تكون فيه حتى 12 سيمانه بداوه، غادي تشوفوا دغيا غادي يدوز الوقت. Donc بالنسبة لهاد la séance هادي، la séance كاملة خدمتها ب لبست une veste. Donc قلت غادي نلبس une veste وحتى الاخر غادي نحيدها باش نشوف les résultats كيفاش دايرين. Donc حتى la fin غادي ندير واحد شوية ديال posing باش نشوف ال niveau فين وصل. وبالنسبة les exercices خدمتهم بواحد ال volume كيف قلت ديال 6 حتى 8، وحسيت بواحد التحسن كبير بالنسبة في la force وفي les performances. Par exemple هنا في ال mouvement الاول درت 100 كيلو في ال développé couché serré وخدمتها ب 6 répétitions. Donc ملي كنت يلاه غادي نبدا ال programme ما كانش صحابني نقدر نوصل لهذا le niveau هذا، والحمد لله وصلت ليه. وحتى في ال dips في parallèle خدمتها ب 50 كيلو، درت منها 6 les répétitions ولا 7. Donc c'est une performance اللي هي حتى هي مخيرة بالنسبة ليا. وحتى في le reste ديال les exercices، donc triceps بما ان كنبدا به هو الاول، donc l'énergie كتكون قوية على ال biceps. Donc صراحة اللي عنده ال triceps ضعيف يبدا بال triceps، واللي عنده ال biceps ضعيف يبدا بال biceps. Donc par exemple هذا ال programme هذا الا كنت غادي نعاودو مرة اخرى غادي نبدا بال biceps ما غنبداش بال triceps، باش l'énergie باش ال biceps يقدر يستافد من l'énergie كاملة في الاول. Alors بالنسبة les résultats ديال ال biceps و triceps حسيت بواحد التغيير خفيف، ولكن كيبان لي غير في المراية حسيت بهم خداو plus de volume par rapport لشحال هادي. Mais les vrais résultats الدراري غادي يبانو من بعد، غادي يبانو من بعد quelques semaines، ولكن بشرط تعطي الراحة لل biceps و triceps. حيت دابا شنو درنا؟ الا درتي هذا ال programme هذا غادي دير stress بزاف على ال biceps و triceps. خدمتيهم مزيان وخدمتيهم وشوكيتي ال muscle مزيان، حيت كنخدموهم ب des répétitions مختلفين وكنزيدو في الثقل. Donc ال biceps و triceps مورا هذا ال programme هذا تخدموا مزيان، تشرقوا مزيان، خداو واحد stress important. دابا الوقيته الراحة، خصنا نعطيهم الراحة دابا. Par exemple انايا 2 semaines ما غنخدمش ال biceps و triceps كاع، ولكن غادي نخدم les autres muscles. Donc 2 semaines غيكونوا off بالنسبة les bras، ومن بعد غادي ندخل عاوتاني une routine ديال par exemple ال triceps غادي ندخلو مع muscle كبير وال biceps مع muscle كبير حتى هو une fois par semaine. ما غاديش ندير une séance بحال هكا complète ديال biceps و triceps باش نعطيهم الراحه، حيت في هذه الوقيته هذه غادي دير la construction musculaire، غادي يقدر يبني راسو مزيان وغيستافد من les nutriments حتى هو. Donc les résultats غادي يكونوا مع الوقت. واللي بغى encore plus de résultats الدراري يعاود le programme ديال 4 السيمانات. Donc ياخد سيمانه off ياك، ما ترينيوش biceps و triceps، وتعاودوا عاوتاني ال programme ديال 4 السيمانات. ولكن هاد المرة الدراري غادي تستعملوا واحد الثقل. Par exemple دابا غتكونوا عارفين بالضبط شحال درتو في كل séance. Par exemple ال séance الاولى ديال 12 15 répétitions نقولوا خدمتيها بواحد الثقل ديال 40 كيلو في développé couché serré. هاد المرة الدراري غادي ديروا تعاودوا هاد la séance غادي ديروها ب 45 كيلو اولا ب 50 كيلو، غادي ديروا منها 12 حتى 15 répétitions. Donc غتعاودوا le programme وغادي تخدموه بواحد ال volume encore plus important، وديك الساعة الدراري انا متاكد بلي غيكونوا عندكم encore plus de résultats. ما كيعنيش بلي الا درتيها 4 سيمانات ما تقدرش تستافد، mais الا كنتي طامع في كثر عاود le programme ثاني، ولكن بشرط تستعمل plus de poids على ال programme الاول اللي درتي. Alors الدراري اللي كنت غادي ندير un résumé ديال هذا ال programme، غنقول لكم بلي قدرت نطبقو ب 90%، وهذيك 10% اللي بقات الدراري مشات surtout على ود ال biceps، حيت درت quelques petites erreurs ديال الخدمة الدراري في ال biceps، surtout في l'exercice الاول اللي هو ال curl biceps ب la barre. درت quelques petites erreurs، surtout كنت كنتقل اكثر من القياس وكنت كنقص شوية من la technique باش نقدر نطلع la barre. Donc ماشي مشكلة الدراري، الواحد يدير quelques fautes ماشي مشكل. الواحد ديما خصو يطمح باش يحسن la qualité d'entraînement ديالو ويحاول ديما يوصل ل 100% ديال la qualité. Donc le programme سالا، وكيف قلت لكم في البداية ديال ال programme كنت وعدتكم بلي غادي نبوستي كل سيمانه. هادشي اللي درت الدراري، وحاولت نقدمه لكم بطريقة مزيانه، حاولت ندير ما عليا باش تكون la qualité زوينة ديال les vidéos. Donc نتمنى يكون ال programme عجبكم، و الى عجبكم الدراري ما تنساوش تابوناو معايا في la chaîne باش تشجعوني ان شاء الله باش نلوح encore plus de vidéos ان شاء الله في المستقبل. وحيت باغي ندير هاد le programme هذا pour كاع les muscles تقريبا. Donc خليكم متبعين معايا la chaîne وما تنساوش الدراري كولو تريني ونعسو و une prochaine vidéo. Love is you.